الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا مين بقى؟ إلا المتقين. المتقين اللي هي الناس الكويسة. يعني بص، يوم القيامة أو يوم القيامة لما نروح لربنا، فصاحبك اللي كان بيجرك على تعمل حاجة مش كويسة أو يوزك إن أنت تعمل حاجة مش كويسة، هتبقوا أعداء مع نفسي. أصلا هتيجي في مرة هتبقى فعلا لوحدك وهتبقى كل الدنيا عليك، فأنت تبقى قادر إن أنت تتعامل في الظروف الصعبة دي. السلام عليكم. موضوع الصحاب وان انت تبقى مصاحب حد، فهو موضوع صعب شويه وكده. وانا بقول لك موضوع صعب، انت بيتهيألك ان انا بصعب الموضوع، وان انت بتقول لي موضوع صعب، يعني هو صاحبي. موضوع صعب ازاي؟ هو موضوع صعب ان انت تختار صاحب ليك، لان موضوع ان انت تختار صاحب ليك ده حاجه كبيره. حاجه كبيره فعلا ان انت تختار صاحب ليك. صاحبك ده هو اللي هيحدد هل انت هتبقى كويس الفتره الجايه اللي انت هتمشي معاه فيها، ولا هل انت هتبقى مش كويس في الفتره اللي انت هتمشي معاه فيها. فاصلا الصحاب اللي انت بتصاحبهم، يعني او اي حد بيصاحب ليه حد، يعني بيبقى نوعين من الصحاب: يا صاحب كويس يا صاحب مش كويس. مفيش واحد في النص، مفيش حد في النص اللي هو نص نص يعني. لا، هو يا ابيض يا اسود. اي نعم، الابيض ده ممكن يبقى مختلط فيه شويه حاجات كده، مش هو مش الكل حلو خالص ولا الكل وحش خالص، بس يعني اللي بيبقى غالب على الطبع يا هو وحش خالص او هو حلو خالص. فانت بتصاحب الشخص اللي فيهم سواء كان حلو او وحش، هو اللي بيحدد انت طريقك بيبقى ماشي ازاي. ما هي في جملة كلنا بنقولها وكلنا مقتنعين بيها، وهي الصاحب ساحب. صاحبك الحلو بيسحبك على حاجة حلوة، صاحبك الوحش بيسحبك على حاجة الوحشة، واحنا كلنا عارفين ده. وكونك ان انت مصاحب حد كويس فانت بيتقال عليك كويس وانت فعلا بتبقى شخص كويس. وكونك ان انت مصاحب واحد مش كويس مش حلو، ان انت بيتقال عليك ان انت مش كويس وانت فعلا مش بتبقى كويس. حتى لو انت كنت قبل الشخص اللي انت مصاحبه ده كنت كويس، بعد الفترة اللي انت بتمشي معاه فيها بتاخد من طباعه، بتاخد من تصرفاته، بتاخد من اللي هو بيعمل وبتعمل زيه. ويروح يقعد على القهوة فانت تروح تقعد على القهوة معاه، بيعاكس بنات فانت تروح تعاكس بنات. صاحبك الكويس بيروح يصلي فانت والله مرة مع مرة كده: ايه يا عم تعالى روح صلي معايا، هتروح تصلي معايا. ايه يا عم مش عارف فين، هتروح تصلي معايا. صيام، والله احنا هنصوم بكرة تيجي تصوم معايا يا عم، فيخليك تصوم معاه فتاخد اجر وهو ياخد اجر. فموضوع الصحاب موضوع بص، اهم حاجة في الحياة هو موضوع الصحاب. وهنا مش كل الناس اللي انت بتمشي معاهم، مش كل الناس اللي انت بتبقى معاهم في اي مكان او بتبقى معاهم في اماكن معينة على طول، يعني وكل يوم وكل ثانية معاهم على طول، مش معناه ان ده صاحبك. مش معناه ان ده انسان صاحبك قوي او تعتمد عليه، او ان انت تبقى اخوك زي ما بتقول عليه كده الصاحب اخ. فلو عوزت ان انت تعرف الشخص ده اخوك بجد ولا لا، جرب ان انت تروح تحكي له كده حاجه من غير ما تفكر هو هيعمل ايه. فكر كده ان انت تكون مخنوق او متضايق وتروح له مثلا في وقت متاخر الساعه 2 بالليل او 3 بالليل، تفكر كده وجعت في مشكله ومش قادر تروح تكلم اي حد خالص، فكر ان انت تروح لصاحبك ده. فكر ان انت كده تروح من غير ما تفكر او ترن عليه وتقول له انا واقع في مشكله 1 2 3 وعايزك جنبي. شوف كم واحد من الارقام اللي معاك كلها، شوف كم واحد كده انت تقدر تروح ترن عليه وتقول له انا عايزك تبقى معايا، او عايزك في مشكله حصلت، او عايز حاجه معينه منك انت. شوف كم واحد من صحابك اللي انت معاك 500 رقم ليهم، شوف كم واحد من ال 500 رقم اللي عندك على التليفون دول تقدر ترن على واحد فيهم بس وتقول له انا واقع في مشكله، او تقول له انا تعبان، او تقول له انا محتاجك في حاجه. شوف كم واحد، شوف كم واحد كده منهم. مش هتلاقي غير 1 2 بالكتير قوي، يعني 1 2 3. لكن الباقي ما تقدرش. ما هقدر هرن عليه اخر الليل، هرن عليه في الفجر؟ لا طبعا يا عم. هيقول ما مش متوقع رد يكون ايه. هو اصلا ممكن ما يردش عليك اصلا، يعني يكنسل عليك، يقفل التليفون. فالصحاب
الكويسة لازم ان انت تختارهم، لازم ان انت تختار صاحبك الكويس ده، لان انت بعد فترة كده من ان انت بقيت ماشي معاه، بتخرج معاه وبتروح معاه وبتيجي معاه وبتاع، فهتلاقي ان انت اتطبعت على طباعه. فالصحبة الصالحة بتشدك للخير وبتخليك انت احسن، عكس الصحبة التانية السيئة، ربنا يكفينا شرها. يعني الصحبة السيئة دي بتجرك لكل ما هو سيء، كل حاجة وحشة. بص، اي حاجة هتلاقيها. وعلى فكرة يعني مش عايز اتكلم في الدين وكده، بس يعني هو الصاحب اللي مش كويس ده هو بيجرك لحاجة هو مفكرها ان هي كويسة. يعني ايه يعني يا عم، نعيش حياتنا، هنعيش يومين هنشرب سجاير عادي، يعني ايه يعني هنشرب سجارة اتنين، وبعد كده لما نكبر بقى نبقى نفوق ونبقى نصحى ونشوف مستقبلنا. ايه يعني لما نعاكس بنات، ايه يعني لما اكلم 500 بنت، يعني وايه اللي هيحصل يعني؟ ايه يعني لما اعمل اي حاجة انا عايزها؟ وكل حاجة بتبقى بالنسبة له عادي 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 عادي. بس ده مش صح، لان انت بتقول لنفسك انا المره دي وخلاص، المره دي وخلاص، المره دي هعمل الحاجه دي وخلصنا مش هكررها تاني. فانت بترجع تعمل حاجه اصعب من اللي كنت متوقعه، بتبقى ان انت عايز تبطل الحاجه دي بس مش قادر. فموضوع ان انت تصاحب حد كويس هو اللي هيجرك للطريق ده، هيجرك لطريق كويس وتخلي يبقى ليك الفلاح والنجاح فيه. ده الصحبه الصالحه اللي كلنا بنتمنى ان هي تبقى موجوده في حياتنا، على عكس التاني اللي احنا بنقول عليه اللي هو يجرك لكل شيء سيء، هيجرك لاي حاجه مش كويسه. وربنا سبحانه وتعالى قال في القران ايه؟ قال الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا مين بقى؟ الا المتقين. المتقين اللي هي الناس الكويسه. يعني بص، يوم القيامه او يوم القيامه لما نروح لربنا، فصاحبك اللي كان بيجرك على تعمل حاجه مش كويسه او يوزك ان انت تعمل حاجه مش كويسه، هتبقوا اعداء. فانت واقف قدام الملك سبحانه وتعالى، فانت واقف قدام الملك يعني هتبقى واقف قدام ربنا سبحانه وتعالى، فانتوا الاثنين عايزين تنجوا من النار، فهتبقى انت عايز تعمل اي حاجه علشان تنجو من النار، فتبقى عدو لصاحبك اللي كنت بتقول له يلا نروح مش عارف نروح فين، يلا فكك من الصلاه ولا بتاع، يلا يا عم، فهتحاسب على كل ده. فربنا يجي يقول لك صاحبك ده اللي خلاك ان انت سبت الصلاه، فتقول له ده صاحبي هو اللي خلاني، قال لي يلا وسيبك من الصلاه. فصاحبك يقول لك لا ده ما حصلش مني، وربنا اعلم من كل ده. بس ده ربنا قال لك الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين. يعني انت هتيجي يوم القيامه بربنا انتوا الاثنين هتبقوا اعداء، بعد ما كنت حبايب في الدنيا. سبحان الله، يعني بعد ما كنت حبايب في الدنيا هتبقوا اعداء. انت فاهم يعني ايه اعداء؟ فموضوع ان انت تصاحب حد يكون كويس دي حاجة مهمة جدا في حياتك، ان انت حتى لو انت مش كويس هيشدوك ان انت تبقى كويس. فان انت تختار صاحب كويس ليك دي نقطة مهمة جدا في تحول في حياتك، مهمة جدا في التحول في حياتك، ان انت تحول حياتك للأفضل. وبقول لو كان صاحبك ان انت هتبقى معاه ماشي معاه كويس، فبعد فترة من ان انت بقيت ماشي معاه ده، الشخص ده هيحاولك ان انت تبقى افضل، على عكس الشخص التاني اللي قلنا عليه اللي هو السيء، لو مشيت معاه بعد فترة هتلاقي نفسك مش كويس. وده عن تجربة شخصية، يعني انا مشيت معاك كويس ومشيت معاك كويس، ولحد الفترة دي انا بقيت امشي مع نفسي، اصاحب نفسي اصلا. يعني لقيت، بص انا ليا اصحاب كتير بس انا بحب امشي مع نفسي، اعتمد على نفسي، ودي على قد ما هي عزله وانفراد بس انا شايف حاجه كويسه. انا شايفها حاجه كويسه ان انا ما اعتمدش على حد، اعتمد على ربنا سبحانه وتعالى واهل بيتي. لكن صاحبي نعم صاحبي واخويا وكل حاجه وحبيبي، وممكن لو في اقصى الظروف اعتمد عليه، بس في الامور العاديه والامور الطبيعيه ان انا خلاص يعني مع نفسي. اصلا هتيجي في مره هتبقى فعلا لوحدك وهتبقى كل الدنيا عليك، فانت تبقى قادر ان انت تتعامل في الظروف الصعبه دي. كل الناس حبايبي وكل الناس اللي مصاحبهم 100 100 وتمام، بس لا انا مع نفسي ببقى مرتاح، انا مع نفسي شايل هموم نفسي، شايل طاقتي السلبيه،
انا مبسوط بنفسي بالحاجات الحلوه اللي بعملها، وشايل الحاجات الوحشه اللي بعملها، ونفسي احوشها واشيلها عن حياتي اليوميه. ولكن ان انا ببقى لوحدي ومصاحب نفسي، ده حاجه كويسه. فالموضوع باختصار ان انت تختار صحبه تكون كويسه، لان الصاحب فعلا فعلا بجد يعني الصاحب ساعد هيسحبك في الطريق اللي هو ماشي فيه. فانت لو مصاحب ناس كويسه هتبقى ماشي في طريق كويس، ولو مش مصاحب ناس كويسه وانت كويس، يعني انت كويس، شوف انت كويس ومصاحب ناس مش كويسه، بعد فتره متاكد مليار في الميه هتبقى زيهم. وما تقوليش لا، ما تقوليش لا، انا معاهم وكل حاجه بس انا مش زيهم، هم مش حلوين بس انا حلو. لا يا حبيبي، شوف الفيديوهات اللي بتبقى على اليوتيوب والتيك توك دي، وانت بتقلب في الريلز كده بيجيب لك اي خضار كده، او بالذات الطماطم والفراوله، ولو حطيتهم جنب بعض وفي حاجه فيهم معفنه، فبتخلي اللي جنبها معفنه، حتى لو بعديها بكام شويه كده بينتج لها تعفن وبتخليها تبقى معفنه. فده تأثير فعلا الصحبة، إذا كانت سيئة أو صالحة تنقل لك اللي هي فيه. ده شيء لا إرادي، مش بطبيعتك أنت، أو مش بإن أنت عايزه ولا مش عايزه، دي حاجة بتتنقل لك كده وخلاص. أنت المايند سيت أو العقلية بتاعتك بتجيلك من الناس اللي محيطة بيك، بتجيلك من البيئة اللي محيطة بيك. فأنت لو مصاحب ناس كويسة والله هتبقى كويس، مش مصاحب ناس كويسة حبيبي هتبقى زيهم. فاهم؟ مش مش كيمياء، هي مش كيمياء هي مش كيمياء. فكل اللي انا عايز اقوله لك والله يعني ان انت اذا كانت الناس اللي حواليك مش كويسه، اسحب منهم واحده واحده، اسحب منهم، ابعد عنهم، اقطع علاقتك بيهم. يزعلوا هيزعلوا عادي، بس مش هضر نفسي في الدنيا وفي الاخره على حساب ان انا ما ازعلهمش. ما يولع مع احترامهم، هم مين يولع؟ لكن ان انا ادمر حياتي اللي انا عايشها الوقت، وبعدين ادمر اخرتي اللي هتكون حياه ابديه، لا ده مش عقل، ده مش العقل، مش عقل الانسان يعني اذا كنا بنعقل يعني، فاغلب الامور احنا مش عقلانيين نهائي. فاتمنى ان انا اكون غيرت حاجه من تفكيرك، واشوفك بكره باذن الله، ونشوف موضوع تاني نحاول نغير فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.